الناس مساكن دابا في المغرب كيدابزوا باش يعتقوا هذوك الناس اللي مازال مدفونين تحت الارض ومازال عايشين. وما جاتش حنا نجيو ندابزوا باش نفرحوكم وباش ننشطوا، والناس مساكن كيدابزوا باش يجبدوا ولادهم ويجبدوا مساكن الناس اللي، وحنا نجيو هنايا باش اوه فهمت. البارح كنت مconcentré وكنت فهمتي vraiment كاين، ولكن اليوم والله اليوم غير القلب اللي مجروح و vraiment قاصح هادشي بزاف. ومساكن الناس اللي في المغرب، وحنا كاملين مغاربة هنا، حنا خوت. وهذا النهار ماشي ديال المدابزه، هذا النهار ديال ال solidarité، نوقفوا مع الشعب ديالنا. وما تنساوش، ما تنساوش، حنا مغاربه، حنا مغاربه، حنا مغاربه، فهمتيني؟ حنا مغاربه، حنا كنحبوا بلادنا. كي جات حنا باش نجيو هنا نضحكوا، نشطوا، ندابزوا، نفرحوا، ومساكن الناس في المغرب مساكن الله يحس بهم. ومساكن والله خاصنا حنا الدعاء، ندعيو معاهم ونوقفوا معاهم. انا بغيت والله ما دابا ارجع. الله يحفظك، شكرا، الله يحفظك، شكرا، شكرا، شكرا. حاجه اللي نقول لكم، بغيت حنا مغاربة وحنا صحاح وخصنا نعاونوا بعضياتنا. ما تنساوش بلادكم، والملك تا هو الله ينصرو، اللي عاش الملك اللي كيدير المجهود ديالو باش يقاد لينا كل شيء ويوقف معنا ويوقف مع الناس. نطلب الله سبحانه وتعالى يوقف مع سيدنا ويوقف مع المغاربة مساكن كاملين. والله والوطن الملك حاجة واحده. وان شاء الله، ان شاء الله انا كنوعدكم، ان شاء الله انا كنوعدكم غنرجع لباريس، والله العظيم غادي نعطيكم احسن ماتش اللي كاين. ولكن هذه الساعة المغرب، المغرب، الله الوطن الملك. الله يحفظكم، شكرا، سمحوا لنا. الله يرحم الميتين، الله يرحم، دعوا معاهم. Would you like to